بالأجزاء الماضية تكلمنا عن اكو هواية طرق تقدر توصل بيها لمركز مدينة اسطنبول. ساحة تقسيم تقع في قلب مدينة اسطنبول النابضة بالحياة. تريدون تستكشفون اسطنبول وكأنه أول مرة تزورونها؟ اشتري شريحة التليفون حتى تقدر توصل تليفونك بالإنترنت. نحن هسه بشارع الاستقلال. هي واحدة من أكلات شوارع تركيا الشهيرة. خلونا نرجع بالزمن ويا الترام الأحمر الشهير يلي يسافر بسهولة على طول شارع الاستقلال. تشيك باساجي أو ممر الزهور. وأخيرا نحن هسه ببرج غلطة. كافيه فيانا هو مزيج رائع من الثقافات. اكو مقهى ثاني تقدرون تختارونه اسمه شيرين فرن. جسر غلطة يمتد على القرن الذهبي باسطنبول. اكو أكلة شوارع كلش طيبة ولازم تجربوها، اسمها بالك اكمك لقمة. هي واحدة من الحلويات الأشهر باسطنبول. هذا الجامع العظيم انبنى بأمر السلطان العثماني أحمد الأول. جامع آيا صوفيا موجود بوسط اسطنبول. جامع السليمانية هو تحفة معمارية عثمانية. ميدان أورتاكوي موجود بمنطقة بشيكتاش. الفطور التركي عامة هو سفرة كبيرة، بس شنو هو الكومبير؟ خلونا ندخل عالم الكومبير، البسفور الساحر المعروف همين بمضيق اسطنبول. اكتشاف الجانب الآسيوي من اسطنبول تجربة كلش فريدة من نوعها. نحن بمنطقة هسه باسطنبول اسمها أوسكودار. برج الفتاة هو مبنى عجيب وغامض يطلع من مياه البسفور. خلونا نبدأ بالجزء الثالث. اليوم نحن ببلط. وين وشنو هي بلط؟ خلونا نشوف، تعالوا وياي. بلط حي حيوي يقع بقلب اسطنبول. هو حي يحكي حكايات التاريخ بهمساته. شوارع المذهلة مزينة بالمباني الملونة تخلي هالمنطقة مكان مثالي لأي مصور. هذه البيوت تحكي قصص قرون ماضية وين الثقافات التقت وتركت بصمتها. بلط كانت بيوم من الأيام موطن لليهود واليونانيين في اسطنبول. حاليا بلط مليانة مقاهي ساحرة، محلات صغيرة وبيوت هواية قديمة. هالبيوت تحمل هواية قصص من الماضي. لما تتمشى بشوارع الضيقة راح تشوف مباني عثمانية جميلة. هالمباني تتميز بأبوابها الفخمة وشرفاتها الحلوة. بلط مو بس مجرد مكان متجمد بالزمن، لا، هو مكان حي ونابض بالحياة، مليان إبداع وتنوع. الفن الجداري زين هواية جدران ويضيف لمسة عصرية على خلفيته التاريخية. ريحة القهوة التركية الطازجة تمتزج ويا روائح البهارات والأكلات اللي تجي من الأسواق المحلية، واللي تخلق تجربة حسية فريدة من نوعها. دخلوا المقاهي المريحة ببلط وين الوقت وكأنه يمشي أبطأ. اشربوا شايكم أو قهوتكم واستمتعوا حوالكم الديكورات القديمة. هالمقاهي مو بس مكان للمشروبات، لا، هالمكان راح تاخذكم للماضي. رحنا إلى مقهى أنتيك بلط، واحد من أجمل المقاهي الموجودة ببلط. وقت ما تتمشى بداخله راح تشوف انه هذا المكان المثالي للصور. ديكورات المقهى مليانة الوان وحياة مثل الحي تماما. وقفنا هناك لاستراحة قصيرة وجربنا القهوة التركية. حبينا المكان واخذنا هواية صور وفيديوهات لحساباتنا بالسوشيال ميديا. المختصر هذا المقهى ما ننساه وننصح بزيارته. اكو اماكن هواية بيهم بيوت ملونة مثل ميرديفنلي ونوش إيفليري، أو بيوت الدرج اللي تجذب الناس بهندستها الغريبة. بس أشهر البيوت الملونة هي بلاط رينكلي إيفلات أو بيوت بلاط الملونة. هالبيوت مطلية بألوان زاهية ومفرحة، هي هواية قديمة وتظهر الطابع التقليدي للمنطقة. السكان المحليين والزوار يحبون يزورون هالكنز المثالي لأخذ صور لإنستغرام أو الفيسبوك. لحظة، ما خلصنا بعد من المقاهي الرائعة ببلط. اكو مقهى اسمه انجير اغاجي كافيسي، يتجمع به الناس يشاركون قصصهم. الاجواء مليانة ضحك وريحة شجر التين تمتزج ويا القهوة الطازجة. هنا الزمن يوقف، اللحظة تصير وكأنها أبدية.
وانتم تتمشون بهالحي الرائع راح تشمون ريحة الأكل التركي، راح تجوعون أكيد. لقينا مكان يسوي كزلمة. الكزلمة هي خبز مسطح أناضولي بسيط بشكل طيب، يتكون من عجينة مصنوعة من الطحين، الماء، وأحيانا الخميرة أو البيض. تقدرون تشوفون الخالة وهي تفرد العجينة بسرعة وبإتقان. السحر يصير لما تحشيها بأشياء لذيذة مثل اللحم، الخضروات، البيض، أنواع مختلفة من الجبن أو الفطر، وبعدين تنشوي الكسلمة على صفيحة الحارة. هذه الأكلة كانت واحدة من أفضل الأشياء اللي جربناها بإسطنبول، ولازم تجربوها لما تزورون بلط. حسب زيارتنا راح نجاوب على بعض التساؤلات. هل بلط آمنة؟ هو حي ودود جدا. هل يستحق بلط الزيارة؟ أكيد، هو كبسولة زمن تنتظر تستكشفوها. هل نقدر نزور بلط بيوم واحد؟ طبعا، بس إذا عندكم مجال تبقون أكثر لا تترددون. يا أيها الأصدقاء، روحوا وابتعدوا من الأماكن السياحية التقليدية. بلط تنتظركم حتى تشارك أسرارها وياكم. لما تدخلون البازار الكبير راح تحسون وكأن الوقت توقف، بالرغم من إنه مليان حياة وطاقة. تخيل تمشي داخل متاهة بها أكثر من 4000 محل، كل محل بيه كنوز من كل أنحاء تركيا وهميا من كل أماكن ثانية بالعالم. راح تشوفون ملابس ملونة، سيراميك جميل، بهارات عطرة، ومجوهرات تلمع. البازار الكبير مكان يخلي كل حواسكم تصحى. البازار الكبير مو بس سوق عادي، هو متحف حي للتاريخ والثقافة. تأسس بالقرن ال15 وصمد رغم مصاعب الزمن، من الحرائق والزلازل إلى الحروب. كل ندبة تضيف الجمال وسحره. وانتم تتمشون بأزقة البازار راح تسمعون أصوات التجار يتفاوضون وهمسات قصص من قرون ماضية. هذا البازار مو بس تاريخ، البازار الكبير هو مكان يلتقي به القديم والجديد. الحرفيين التقليديين يشتغلون جانبا إلى جنب ويا رجال الأعمال العصريين، مسوين مزيج حيوي من الأفكار القديمة والجديدة. هنا تقدرون تستمتعون بنكهات من الماضي وتشوفون لمحات من المستقبل. سواء إذا كنتم مسافرين خبراء أو مستكشفين فضوليين، البازار الكبير يدعوكم تضيعون بين شوارع الساحرة، وين كل زاوية تخبي كنز ينتظر يتم استكشافه. زيارة البازار يحتاج وقت بسبب كبره، لهذا صرنا جوعانين. شفنا مطعم كلش صغير يبيع أكل الشارع، طلبنا شيش كباب ويا العيران. الأكل كان طيب، بس تاريخ البازار الكبير خلى الطعام أحلى وأطيب. قصر دولمابهجة يبين غنى الدولة العثمانية، انبنى بنص القرن ال19 على الجانب الأوروبي من مضيق البسفور. هالقصر المدهش كان المركز الرئيسي للحكومة العثمانية بنهاية القرن ال19 وبداية القرن العشرين. القصر يحتوي على 285 غرفة، 44 قاعة، وموقع كلش حلو على البسفور. السلطان عبد المجيد الأول قرر يبني القصر وينتقل إلى من القصر القديم اللي هو قصر توبكابي. بس ليش؟ لأن القصر القديم كان يفتقد الحداثة. القصر الجديد يدمج بشكل رائع بين التصميم النيوكلاسيكي، الباروك، والعثماني. تخيل قاعات فخمة، نوافذ كبيرة، ومزيج من البلاط الملون، الرخام، والأعمال الخشبية. المدخل الرئيسي يعرض أسلوب الباروك، بينما التصميم الداخلي يبهر بتأثيرات الروكوكو والنيوكلاسيكية. القصر يحتوي على أكبر مجموعة من ثريات الكريستال البوهيمي والباكرة في العالم. واحدة من الثريات مدهشة بشكل خاص، وزنها 4.5 طن. هالثريات المضيئة تنير القاعات الفخمة وتخليها تبدو وكأنها سحرية. عدا 285 غرفة كبيرة، القصر يحتوي على مزيج من القاعات الكبيرة والصغيرة وغرف النوم.
الأماكن البارزة تشمل قاعة الاحتفالات، غرفة العرش، الدرج الكريستالي والحرم لك. بس ليش ما نبين كل هذا بالفيديو؟ لأن للأسف التصوير ممنوع داخل القصر. القصر بيه همين حدائق جميلة، نوافير رائعة وإطلالات خلابة على البسفور. هو مكان هادئ بعيد عن زحمة المدينة. اليوم قصر دولما بهجة يعرض تاريخ وثقافة إسطنبول الغنية، والناس من كل أنحاء العالم يجون يزورونه. أمينونو تشبه كبسولة للسفر عبر الزمن، تاخذك عبر قرون من التاريخ. هاي المنطقة واحدة من أقدم الأحياء باسطنبول، تقع بوسط المدينة القديمة وين الأصداء البيزنطية واللي حد الآن موجودة. الأسطورة تقول إنه هنا المكان اللي تأسست به الإمبراطورية البيزنطية لأول مرة. تخيلوا ويانا، ساحل إيمونونو كان ميناء مزدحم بوقت البيزنطيين. السفن كانت تجيب بضائعها لهذا المكان وتربط بين ثقافات وأماكن بعيدة. اليوم أمينونو بعدها مركز للنشاط. الخانات التاريخية اللي شهدت تجارة وتسوق مستمرين على مدار 1500 سنة واقفة كشاهدة صامتة على الماضي. السوق المصري يجذب زوار من كل أنحاء العالم، يثير حواسهم بروائح فريدة وغريبة. تجولوا بساحة إيمونونو بنص الليل وراح تشوفون شلون المدينة بعدها مستيقظة. الحياة بشوارعها المليئة بالنشاط تستمر، تدعوكم للاستكشاف حتى لما يكون القمر بنص السماء. أمينونو أكثر من مجرد حي، هو نقطة التقاء للمواصلات باسطنبول. الترامات، العبارات، المترو والباصات كلها تلتقي هنا. السكان المحليين والسياح يروحون لأمينونو حتى يجربون لفة السمك الشهيرة أو يشترون البهارات من الأسواق المزدحمة. إيمونونو محاطة بجسر غلطة القرن الذهبي ومعالم أيقونية مثل قصر توبكابي، الجامع الأزرق وآيا صوفيا. إيمونونو تقف عند تقاطع التاريخ والثقافة. بأمينونو راح تشوفون كنوز الأكل التركي. جربنا أكلات الشارع مثل لحمة بعجين، تشي كفتة، باليك إكمك، البيدا، الكوكوريتش وميديا دولما. الكوكوريتش هي أكلة تركية مشهورة بشوارع اسطنبول، تصنع من أمعاء الخروف اللي تطبخ على سيخ وتتبل بتوابل مختلفة. بعدين يقطع اللحم ويضيفوا عليه الفلفل، الطماطة وتوابل ثانية. يتقدم بالخبز الدافئ مثل الساندويتش. طعم الكوكوريتش قوي وشوية حار، ويحبه هواية من الناس، سواء من أهل البلد أو السياح اللي يحبون يجربون أكلات جديدة وجريئة بتركيا. طعمه كان كلش طيب وأكيد ننصحكم تجربونه. الميديا دولما هي أكلة شوارع تركية كلش مشهورة، تنعمل من المحار المحشي بالرز اللذيذ، مكسرات الصنوبر وتوابل مثل القرفة، الفلفل الأسود والأعشاب. المحار يتقدم بقوقعته ومعصور عليه الليمون الطازج. كل لقمة مليانة بطعم شهي حار وحامض. هي من الوجبات الخفيفة المفضلة اللي تجمع بين الغنى والانتعاش. واحنا دا نتمشى بشوارع أمينونو شفنا مطعم كلش حلو اسمه أكدامار لوكانتاسي. شمينا ريحة أكل كلش طيبة وقررنا نتعشى عشاء تركي هناك. بالمطعم تقدرون تقعدون جوا أو برا، واحنا اخترنا نقعد برا. عندهم هواية أطباق تركية تقدرون تختارون منها مثل كوزو تنير، البيدا، بالاف وغيرهم. احنا اخترنا شيش كباب وتشي كفتة. الطعم كان رهيب. هذا المطعم واحد من المطاعم الهواية اللي راح تشوفوها بأمينونو. حلويات صفا سيركيتشي هو محل حلويات جميل وقريب من البازار الكبير التاريخي. يعتبر جوهرة مخفية تنتظر اللي يكتشفها.
من تدخل المكان راح تشم ريحة المعجنات الطازجة، سواء تريد تسترخي بعد يوم مزدحم أو تستمتع بشوية حلويات. صفا سلكتشي يستقبلك بأذرع مفتوحة. تخيلوا طبقات من العجينة المقرمشة مشبعة بماء السكر ويا رشة سخية من الفستق المطحون. الكنافة مال صفا هي سيمفونية من القوام والنكهات، لازم تجربوها إذا تحبون الحلويات. طبقات رقيقة من عجينة الفيلو، الزبدة والعسل تجتمع حتى تصنع البقلاوة الأيقونية منها. كل لقمة تنقلك لقلب إسطنبول، وين الوصفات اللي عمرها قرون تبقى حية. تجربة الكاتمر اللذيذ ضرورية. هذه المعجنات الرقيقة المقرمشة المحشوة بالفستق والقشطة تعطيك الطعم المثالي. دا تشوفون شلون يمد العجينة بسرعة ودقة مبهرين بيديه الماهرة لحد ما تصير أرق من الورقة. السحر يصير لما يحشيها بالقشطة، الفستق، الزبدة والسكر، بعدين تنخبز وتكون جاهزة للتقديم، أكيد ويا ماء السكر. هذه الحلويات كانت من أفضل الحلويات اللي جربناها باسطنبول، وأكيد ننصح بيها. اتذكروا، الحياة تكون أحلى بشوية بقلاوة، كنافة أو كاتمر. مقابل حلويات صفا مباشرة راح تشوفون حلويات حافظ مصطفى 1864. هنا ريحة التاريخ تمتزج مع عطر الحلويات الطازجة. تخيلوا ويانا الوقت 1864، وقت العربانات اللي جرها الأحصنة كانت تمشي بالشارع. حافظ مصطفى المعلم في عالم الحلويات فتح أبوابه. كانت مهمته أنه يسوي حلويات توصل الأجيال وتترك بصمة لا تنسى. حلويات حافظ مصطفى تقدم أنواع هواية من المعجنات مثل البقلاوة، القطايف، اللقم وأنواع مختلفة من الكيك. حافظ مصطفى مو بس محل حلويات، لا هو لوحات تصنع بيها نكهات الحياة. أساتذة المعجنات يستخدمون إصبع تروى مثل الفرش ويصنعون لوحات فنية تصلح للأكل. فيا مشاهدينا الأعزاء، لما تزورون اسطنبول لا تفوتون الفرصة انكم تدخلون الحلويات حافظ مصطفى 1864. الموضوع مو بس حلويات، هو تاريخ بحد ذاته. بازار المصري أو بازار التوابل هو سوق داخلي مليان حياة وسحر، بيه روائح وألوان وأطعمة تخبل. السوق يصير بالجزء القديم من إسطنبول واللي اسمه إيمونونو. البازار كلش قديم ومليان أشياء حلوة ممكن تشوفوها وتشتروها. الزوار يحبون تاريخه العريق والمنتجات الرهيبة اللي يعرضها. كان البازار يعرف في البداية باسم بازار الجديد، وبعدها صار اسمه مصر تشارجسي، واللي يعني بالتركي سوق المصري. الغريب انه كلمة مصر بالتركي لها معنيين، مصر والذرة. يمكن لهذا السبب البعض يغلط ويسميه سوق الذرة. لما تدخلون السوق راح تشوفون 85 محل بسلع هواية. التوابل معروضة بمرطبانات زجاجية، والحلقوم التركي شكله يشهي، الفواكه المجففة والمكسرات بكل مكان. زيارته تجربة ممتعة وتحرك كل حواسكم. وانتم تتجولون بهالمتاهة المليانة عطور، خلي الألوان الزاهية وروائح التوابل تأخذكم بمكان ثاني. إذا كنتم تدورون على الزعفران، السماق أو الحلويات، بازار المصري راح يوفر لكم تجربة ما تنسوها. مقهى نوفا شانتيه مكان دافئ وكلش مرتب بإسطنبول. المكان مشهور بأجواء الحلوة وأكل الطيب. الكافيه يقدم أطباق متنوعة من الأكل التركي إلى الأكل العالمي. ممكن تجي هنا على الفطور، الغداء أو العشاء. المكان من الداخل مريح وجميل، مناسب للاسترخاء أو لقاء الأصدقاء. هواية ناس يحبون قهوتهم وحلوياتهم.
بهذا المكان عندكم الإطلالة السينمائية على البسفور، وصوت الأذان يجي من كل مكان من حواليكم. الكافيه لطيف وأسعارهم مقبولة. طلبنا قهوة تركية وتشيز كيك والطعم كان رهيب. الخدمة اللي حصلنا عليها كانت ممتازة، وأكيد راح نرجع هنا إذا زرنا اسطنبول مرة ثانية. ننصح تزورون هذا الكافيه قبل الغروب حتى تستمتعون بالإطلالة بالنهار والمساء. قرب من جامع السلطان أحمد المشهور الجامع الأزرق راح تشوفون بقايا من ميدان السباق الروماني. هذا كان ملعب كلش ضخم، وكان الناس يجون يشوفون بيه سباقات العربات الأحصنة، رياضات ثانية وفعاليات أخرى. انبنى هذا الملعب أول مرة بالقرن الثالث ميلادي من قبل القيصر الروماني سيميتيوس سيفيروس، وبعدين وسع القيصر قسطنطين الكبير بالقرن الرابع الميلادي. ميدان السباق كان شكله مستطيل طويل بنهايات مدورة، وكان يستوعب حتى 100,000 متفرج، يعني أكبر من أكبر ملعب كرة قدم بالعالم. العمود المصري القديم والعالي جابه إلى القسطنطينية القيصر ثيودوسيوس الأول. أما العمود البرونزي الملتوي اللي تشوفونه هو بالأصل من معبد أبولو في دلفي باليونان. معظم ميدان السباق الأصلي اختفى مع الأسف، بس تقدرون تشوفون بقايا هذه المعالم وتحسون بعظمة هذا الملعب القديم. نحن هسه برات قصر توبكابي. قصر توبكابي المعروف همين بقصر بوابة المدفع موجود بإسطنبول، تم بناؤه بالقرن الخامس عشر. لسنوات طويلة كان مركز الإمبراطورية العثمانية القوية. من هذا القصر تقدرون تشوفون القرن الذهبي والبوسفور وبحر مرمرة. القصر محاط بجدران قوية بطول 5 كيلومترات ومساحة ضخمة تصل إلى 700 ألف متر مربع، وهو مبني بطرف شبه جزيرة. يحتوي القصر على 4 أفنية رئيسية، كل واحد منها يعكس جانب مختلف من عظمة القصر، من حدائق الخضراء إلى الأجنحة الفاخرة. هذا القصر صدق كنز تاريخي. قصر توبكابي يحتوي على هواية من الأجنحة الخاصة، كل واحد منها يختلف عن الثاني وإلى غرض الخاص. تظهر هذه الأجنحة أنماط مختلفة بالبناء وإلها قصصها الخاصة. خلونا نتحدث باختصار عن بعض هاي الأجنحة. جناح الكشك يعرف غالبا بجناح السلطان. هذا هو المكان اللي كان السلطان يعقد به اجتماعات خاصة ويستقبل الضيوف المهمين. الحرملك الغامض هو المكان اللي كانت تعيش به نساء عائلة السلطان. يتكون من مجموعة من الشقق والغرف لعائلة السلطان وخدمهم. كانت هذه الغرف مليانة بالأسرار والهمسات. من المباني المهمة بهذا الجناح جناح والدة السلطان، هذا مخصص فقط لوالدة السلطان. شقق الحرملك، هذه هي الغرف والأجنحة المختلفة داخل الحرملك. الحمامات الفاخرة تستخدمها النساء ومعظمها من بني من الرخام. جناح العباءة المقدسة يحتوي على آثار دينية هامة، ومن هذه الآثار عباءة النبي محمد صلى الله عليه وسلم وعصا موسى وسيف داود. تم بناء هذا الجناح بالقرن السادس عشر، وهو مكان خاص ومقدس. كان السلاطين يستخدمونه للاحتفاظ بهذه الأشياء الثمينة وعرضها. الجناح هو منطقة هادئة بالقصر ولازم يتم احترام قدسيتها. جناح بغداد هو مبنى جميل من القرن السابع عشر، تم بناؤه للاحتفال باستيلاء العثمانيين على بغداد. يحتوي الجناح على بلاط جميل وقبة ذهبية وإطلالة رائعة على المدينة والبسفور. كان السلاطين يستخدمونه للاسترخاء وإجراء الاجتماعات الخاصة. جناح مجيدية هو إضافة أكثر حداثة. تم بناء هذا الجناح بالقرن التاسع عشر تحت حكم السلطان عبد المجيد، ويعكس أسلوب البناء المعماري الأكثر حداثة. جناح مكتبة أحمد الثالث معروف بجماله الداخلي وبكونه مركز للتعلم. داخل خزينة الإمبراطورية راح تشوفون جواهر ثمينة.
بما في ذلك خنجر توبكابي الشهير وألماسة صانع الملعقة. قسم كبير من هذا الجناح يحتوي على عرض مجموعة الملابس الاحتفالية اللي كان يلبسها السلاطين والأمراء في المناسبات الرسمية، كل زي المراسم معينة. أكو قسم خاص بمجموعة الخزف، وهي واحدة من أكبر مجموعات الخزف الصيني والياباني في العالم. اكو هواية مسلسلات وافلام اللي تم تصويرها بهذا القصر، وطبعا اشهرها هو مسلسل حريم السلطان. المسلسل يتحدث عن حياة السلطان العثماني سليمان القانوني الذي حكم اطول فترة، وزوجتها السلطانة هرم او هيام. يتناول المسلسل هميا الفترة المعروفة باسم سلطنة النساء. القصر المغمور أو خزان باسيليكا هو خزان مياه قديم تحت الأرض مخفي تحت الشوارع اسطنبول المزدحمة. تم بناؤه بالقرن السادس خلال حكم القيصر البيزنطي جوستنيان الأول. طوله حوالي 138 متر وعرضه 65 متر. تخيلوا خزان باسيليكا قادر على تخزين 80,000 متر مكعب من المياه. هذا يكفي الملء حوالي 32 حوض سباحة أولمبي. كان يعمل كنظام لتنظيف المياه للقصر الكبير في القسطنطينية وغيرها من المباني على التل الأول باسطنبول. سقف الخزان مدعوم ب 336 عامود من الرخام، كل عامود ارتفاعه 9 متر. هذه الأعمدة مزخرفة بأنماط مختلفة، واللي يخلي المكان يبدو سحريا وخاصا. هذا الهواء البارد. اكو هنا عمودان من ميدوسا. جايين نحكي عن ميدوسا الأسطورية، أصولهم مغطى بالأساطير. بس ليش العمودين مقلوبين؟ ما حد يعرف ليش بالضبط. لازم تزورون القصر المغمور وتصنعون ذكريات لا تنسى. مع نهاية الجزء الثالث ونهاية رحلتنا من استكشاف اسطنبول، نأمل أن تكونوا استمتعتم بمشاهدة هذا الفيديو. نتمنى الضغط على الجزء الأول والثاني اللي يظهرون على الشاشة، أو زيارة قناتنا على اليوتيوب لمتابعة رحلتنا من البداية لاستكشاف اسطنبول. أكو بعد الكثير لاستكشافه بهذه المدينة السحرية. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو ومشاركته ويا الأصدقاء والاشتراك بقناتنا على اليوتيوب وتفعيل زر الإشعارات. نشوفكم في رحلات ثانية. هوشجاكالون.